نعانيو، يعني أنا نعانيو، نعانيو من تصرفات سلبية. أنا هبطت للسوق، هبطت نشري الخضرة، ما هبطتش نفتي في ال marché. جابك ربي كنت نحوس عليك، ما كنتش تحوس عليا. لا، لو كان كنت تحوس عليا كنت تلقاني في الجامع. انت كنت في ال marché لقيتني. Ça fait bien longtemps كنت نحوس عليك، bien longtemps. جابك ربي، واش جابني؟ انا جيت نشري البطاطا، جيت نشري الحشيش مقطفه والمعدنوس للدار، ما جيتش داخل ال marché في السوق حلال ويجوز وسنة وخلاف كذا. لا، المقام والوقت والمكان. انا بسيارة ما تحبسنيش في الطريق، تعرف كي تحبسني في الطريق كاين سيارات مورايا، اول كلمة تعرفوا واش يقولوا؟ هذا هو اللي يدرس لكم، ما تحبسني وما نحبسلكش. لا لا، دقيقة، سؤال صغير برك، ورايا السيارات ما نقدرش نحسب لك. واول كلمة اللي يجي يدوبليني يخرج لي منها يقول لي زعما نتوما شفتوا واش جبت لنا، ما تحبسنيش. الادب يقول باللي ما توقفنيش في الطريق العام ونكون انا السبب باش صرات الزحمة ونوليو في هذه الامور نتاع السبان ونتاع واحد يسبك وواحد يطيح لك وواحد لا لا، ما تحبسنيش. كاين اداب، كاين تربيه، كاين معاملة. القلب راه معمر يا سيدي، والمصيبة احنا ما نقراو ما نقعدو نقراو. ما كان.